نحن بدنا نوصل هال message من التايغا لكل البيوت، لان هلا بالحجر المرأة والرجال كثير عم بيتخانقوا مع بعضهم. بدنا نعمل مثل دعاية صغيرة للعنف الاسري. ماشي؟ اكشن. وينك يا مرة؟ ولك انا ما طايقة هالعيشه، روح. صحصوح، الله يطولك يا روح. لا للعنف الاسري. حلوة حلوة، بس نعملها اسرع شوي. يلا اسرع شوي، حلوة بس اسرع شوي. انا جديد. تفضل. Stand by. طب انت شوي شوي. ايه. طب وينك يا مرة؟ ولك كل دقيقة بتعيطي، ما بقى في اتحملك، لك خد لك الصحصوح. لحظة مش هيك، لحظة ما عليه. وينك يا مرة؟ ولك كل دقيقة بتعيط، ما بقى في احملك، خد لك الصحصوح. الله يطورك يا الله يطولك يا روح. هلا انا اللي تغلبطت. معلش معلش بتنعاد، بعدين ما بدك ما نسمع صوت الكف شوي، معلش. روح روح. صحصوح، الله يطولك يا روح. حلو بس بدي اياها اسرع بقى. هلا يا زلمة. شو؟ انت مخرج شو انت يا زلمة؟ لحظة، انت امبارح حكيتوني ما قلتوا لي في صحصوح وفي ضرب كف، يعني يجب وحده انعم منها، يجب حدا غيري. لحظة صغيرة، ما هي ضربه واحدة يا خيي. روح. لك يا عمي ما يا ما بدي اعمل دعاية. لحظة يا خيي، لحظة صغيرة يا خيي، شو بك؟ لا طبعا لا لك شو لحظة صغيرة ودعايه؟ يا اخي ما بدي اعمل دعاية، تعال فك لي هو، فك لي هودي دعاية. يا اخي ما قلتوا لي في ضرب، ما قلتوا لي في ضرب. هلا هذا عم بوجعك هلا؟ روح. لا لا مش ظابطة يا خيي. طيب ما فيكم بلا ما اكلها كف وانت تحط بالمونتاج تعمل اي طريقه؟ لا خيي هلا تعال لك جاي ما نشتغل ولا بدك تعلمني ولا اعلمك؟ انت بدك تمثل وانا بدي اخرج لك، لا فيك تعلمني ولا انا بعلمك. العمل بده ينعمل، ان شاء الله العمل بضربه وحده بتقول هون انتم خلصتوا حالكم، دعاية بدي اخلصها كلها 30 ثانية، تقبرني انت. قوي حالك شوي. ايه هو انت بدي اياها طبيعي، انت بتجنن استاذ، انت انا عم خبرك استاذ، انت عندك موهبة اخت شليت، انا عم خبرك بس عمولوا لي اياها مرة واحدة حبيب قلبي. انت بعمل لك اياها انا قدامك مرة، شو بك؟ بعمل لك اياها مرة. تفضل. بدي اعملها مثل ما انت بتقلي. مين؟ وينك يا مرة؟ انا ما عاد فيي اتحمل، روح. الله يطولك يا روح صحصوح، لا للعنف الاسري. خلصت هي. وينك يا مرة؟ ما بقى في اتحملك، روح. لا لحظة لحظة، خي مين قرا حرطة هونيك؟ ما معروف شو لهم هول، ما له معروف بلا حرطه. ما له معروف. روح. ليه عم تعيط علي؟ انت فايت مرتاح يا حبيبي، فايت مرتاح، ليش ليش عم تصرخ علي؟ ما انت الرجال لا مرتاح ما مرتاح انت عطل انت اخي، مين اللي حكاني امبارح؟ انت مين اعطاك رقمي؟ يا اخي لحظة صغيرة يا اخي، ما بدي امثل دعاية، الله يرضى عليك ما بدي امثل دعاية، تعال فك لي هيدا الشريط. طول بالك انا رح احكي. شو اللي زعجك؟ ما بفهم يا خيي. شو اللي زعجني يا زلمة؟ انت اللي زعجني. شو اللي زعجني؟ كف رايح كف جاي، كف رايح كف جاي، شو بك؟ للعنف الاسري. لك اي عنف؟ ما عنفت يا زلمة. اكشن. وينك يا مرة؟ ما بقى في اتحملك، روح. ليه عم تعيط؟ لعن. شو؟ لحظة يا خي، لحظة. شو بك انت؟ شو بك انت يا خي؟ مين اللي حكى؟ بعد عني يا خي، بعد عني، خلص بعد عني. ليش عم تصرخ علي؟ لحظة صغيرة، وينك يا مرة؟ ما انت رجال جاي يا خيي، جاي نصور دعاية ولا ناكل قتلي يا زلمة؟ لحظة صغيرة، ما انا عم خبرك شو. وينك يا مرة عم تعيط علي؟ انت خفي ايدك يا مدام، الله يرضى عليك، خفي ايدي، هذا حنكي وجعني. ما معه حق، واخذ شوي شوي. ما بصير هيك. ما تواخذني، بس كيف بدها تكون طبيعية؟ انت فوت تقبرني، وينك يا مرة؟ انت الرايق، انت عم تعيط علي، وينك يا مرة؟ شو؟ مليها على رواق بشرف. وينك يا مرة؟ ما بقى في يتحملك. صحصوح؟ لا للعنف الأسري. لا الله يطولك يا روح، شو بك يا زلمة؟ بتجنن كانت. يا أخي ما في حدا غيري يعملها لهيدي الدعاية. خلص هلا ما انسقبت، خلصنا هلا يلا. روح. ليه عم تعيط علي؟ سؤال يا خيي، سؤال، ليه عم تعيط علي؟ خي ما قادر كمل، الله يرضى عليك ما قادر يا أستاذ احكي معي، يا فنان يا كبير، أنا ما قادر كمل، الله يرضى عليك. لا يا خيي الله يرضى عليك ما قادر كمل، خلص انت عملتها بتجنن قبل الوقت، لا بس لو ما نسيت هيدي قبل هيدي. ما انت من كتر ما عم تعيد عم تعيد عم تعيد عم تعيد عم بنسى. روق لا ما تنسى، روق، شو بقولوا معي؟ روق لي اعصابك حبيبي، انت استاذ، انت استاذ كبير. شربوا للاستاذ. في جملة بدي اقولها يا خيي، حش كل شوي تيجي. شو بك؟ شو بك انت نازل فيك تبوس؟ معك جفاف عاطفي؟ وينك يا مرة؟ ما بقى في يتحملك، روح. ليش عم ليه عم تعيط علي يا خيي؟ الله اكبر. مزبوط. عم تصرخ علي بس فوت يا زلمة. وينك يا مرة؟ بنعومية بشرفك تقبرني كلها تكي. يا اخي حس حالي طالع يعني. يلا. Stand by، stand by، يلا خلصني. ليك الله يرضى عليك استاذ، اخر مرة بدي فل، اخر مرة. زبطت زبطت، ما زبطت الله يرضى عليك اتركني فل. طيب شو زبط؟ اتركني فل بخير وسلامة. حبيب قلبي. الله يرضى عليك. تفضل يلا. وينك يا مرة؟ ما بقى في يتحملك. بدك من هالميلة ولا من هالميلة؟ لك لا شفت بتجنن. ايه عند انت شو بك؟ ودانكم يا عم.